نعم مجامع العربية، مجمع اللغة العربية في بغداد، الأصل في مصر. مجمع اللغة العربية في القاهرة من أقدم المجامع اللغة العربية، أتوقع أنه أقدم مجمع لغة عربية. مجمع اللغة العربية في مصر وهو الأصل الذي نبني عليه. مجمع اللغة العربية في العراق، مجمع اللغة العربية أيضا في دمشق، لكن أنشطها في مصر. مجمع اللغة العربية في مصر وهو الأساس، وهو الذي تخرج من اختلافات القواعد واختلافات سواء في النحو أو في القواميس أو في الكلمات. dalam kitab salat ونقرأ القرآن في باب المصحف untuk salat على واو. أي مجمع مرادي؟ لا، هذا الرسم القرآني، الرسم العثماني هذا لا اختلاف فيه، يؤخذ كما هو، لكن الكتابة التي نبني عليها لا، مختلفة، تأخذ على المذاهب المعروفة أو على المجمع المعروف اللي هي الصلاة المعروفة كما نكتبها الصلاة. لا نأخذها كالرسم القرآني. الرسم القرآني رسم خاص، رسم عثماني خاص من زمن عثمان رضي الله عنه حتى الآن استمر بنفس الشكل، لكن هذا خاص بالقرآن، لا نبني عليه قواعد اللغة العربية لأنه يخالف القواعد الموجودة. الكتاب الذي نكتب فيه آخر غير الصلاة مستعمل في الماضي، مستعمل في الماضي لكن الآن لا يستعمل. كلمات استعملت في الماضي والآن لا تستعمل. في الصلاة بالواو، لكن الآن الصلاة نعم. في النقود العربية ستجد مكتوب 500 ريال أو 100 ريال، لكن هذا الكلام الهمزة هنا لماذا على ياء؟ لماذا على ياء؟ لأن ما قبلها مي. طيب لماذا هنا وضعت الألف؟ إذن هنا مخالفة، صح؟ الأصل أن تكتب هكذا، صحيح؟ 100 صح؟ هذه وضعت قديما لم يكن موجود نقط. النقط أتت بعد زمن حتى تنقيط المصحف. النقط هذه الفاء بنقطة والقاف بنقطتين والياء بنقطتين والنون بنقطة والباء بنقطة والثاء ب3 نقط. هذه لم تكن في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة من بعده، أتت تقريبا بعد زمن الرسول صلى الله عليه وسلم ب50 سنة ربما أو ب40 سنة. أبو الأسود الدؤلي هذا من علماء اللغة الذين وضعوا تنقيطا للمصحف. النقط هذه أتت متأخرة، فكانوا يكتبون 100 بألف حتى يفرقوا بينها وبين فئة. كلمة فئة من الناس، و100 إذا كتبت بدون نقط تصبح متشابهة. لاحظتوا؟ متشابهة. صحيح أن الفاء رأسها فوق والميم رأسها تحت، لكن في بعض الخطوط نفس الرأس. في بعض الخطوط هكذا تكتب هكذا وتكتب هكذا 100 وفئة، فكيف يفرقون بين 100 وفئة إذا وردت في نص؟ قالوا نضع ألفا ل100، وضعوا لل100 ألفا حتى يفرقوا بينها وبين فئة. لكن الآن يوجد تنقيط، صحيح؟ يوجد نقطة تفرق، إذا لم يعد لها من ذلك. فأعاد مجمع اللغة العربية وضع الكتابة بشكلها الصحيح هكذا. ولا قديما إلى قبل 20 سنة أو قبل 15 سنة أو قبل سنوات قليلة كانت النقود السعودية 100 و500 مكتوبة بهذا الشيء، لكن بعد الرأي مجمع اللغة العربية عدلت أصبحت 500 متصل. إذا له تأثير مجمع اللغة العربية. وإياه أي سؤال آخر؟ تفضل. إذا تأملنا في قواعد السبع في حمزة الوصل نجد 7 قواعد كانت في حمزة الوصل. إذا تعمقنا فيها أن لماذا نفرق بين امرئ وامرأة، ونفرق بين اثنين واثنتين، ولم نفرق بين ابن وابنة. ابن مذكر وابنة مؤنث، هذه انتهينا منها، صحيح؟ امرؤ مذكر وامرأة مؤنث، هذه أيضا انتهينا منها. اثنان واثنتان، أم تقصد اثنين واثنان؟
2 واثنين واثنتان. أيضا مذكر ومؤنث. الفرق بينهما مذكر ومؤنث فقط. هذا الذي تقصد كيف نفرق؟ هي 7. الأسماء 7. أسماء همزة الوصل 7 فقط. ابن وابنة، امرؤ وامرأة، 2 و3. ثم في لفظ هؤلاء حرف أولئك اسم. وفي أحكام التجويد نقول حاء هنا لا شأن لي بأحكام التجويد. أحكام التجويد لها قواعدها الخاصة، وأحكام النحو والصرف لها قواعدها الخاصة، لأن أصل الكلمة أولئك هاء للتنبيه، هذا في النحو. لكن أنا أتحدث عن الرسم الإملائي، عن الكتابة فقط. فالكتابة تكتب هؤلاء، تحذف الألف التي لهؤلاء تحذف، لكنها تنطق هؤلاء، فأنت تسمعها لكنها غير مكتوبة. وفي اللغة العربية يوجد حروف تحذف ولكنها تنطق، ويوجد حروف تكتب ولكنها لا تنطق، مثل اللام الشمسية، ومثل أولي. هذا الحرف لا ينطق، الذي تنطقه الضمة. لي هذا حرف يكتب ولا ينطق، هكذا قاعدته أولي. فهذه الذي تتحدث عنه في أحكام التجويد. لا، أنا أتحدث عن الرسم لا خلاف فيه. سؤال آخر، تفضل. أليس الرسم يبنى على قاعدة النحوية والصرفية؟ ليس في كل الرسم يبنى على السماع. عند العرب يبنى الرسم على السماع من قدماء العرب. فعلماء اللغة العربية قديما كانوا يذهبون إلى البادية ليستمعوا، رحمك الله، كانوا يذهبون إلى البادية ليستمعوا كيف ينطق أهل البادية الكلام. ثم بني فيما بعد على قواعد. أول من بنى على قواعد سيبويه من بلاد فارس، ليس عربي أصلا. كيف بنى؟ كان يذهب إلى البادية ويستمع من الأعراب، من أهل اللغة. إلى القرن الثاني الهجري كانوا يأخذون عن البادية لأن لغتهم لم تختلط لا بالفرس ولا بالترك. ثم بعد ذلك عندما اختلطت الأمم الإسلامية مع العرب وخافوا أن تضيع القواعد، وضعوا قواعد بعد ذلك، لكن الأصل كانت على السماع. هذه المصطلحات الجديدة كلها مصطلحات صرفية. مصطلحات ماذا؟ مصطلحات خماسي، ثلاثي، رباعي، كلها صرفية. نعم. قاعدة تبنى على صرفية. على سؤالك، نعم، تبنى على قاعدة صرفية وتبنى على قاعدة نحوية خاصة، لكن كلا القاعدتين النحوية والصرفية بنيت على السماع. في الأصل بنيت على السماع. سؤال آخر، تفضل. سؤال يتعلق بكتابة ألف في كلمة مئات. أنا سمعت قاعدة، هناك قواعد إذا كان ألف كتبت في كلمة مئات وهي على طريقة شامية، إذا كان لا تكتب في كلمة مئات هناك هي على طريقة مصرية، هل هذه قاعدة صحيحة أو والله لا، قد تكون صحيحة نوعا ما، لكن ليست صحيحة 100%. لا، هي القاعدة هي ربما مدارس، ربما مدرسة، أو ربما على مجمع اللغة العربية، لأن أول من أظهر هذه الحركة هي مجمع اللغة العربية في مصر، الذي أقر أن المئة ألفها ألف للتفريق بينها وبين الفئة، وخرج السبب، لم يعد هناك سبب لوضع الألف فأعيدت. فهي على المدرسة المصرية قد تكون صحيحة، لكن هي أساسا لا يوجد لا مدرسة شامية ولا مدرسة. حاليا هي أساس المدارس في النحو وفي الكتابة وفي مصرية وكوفية فقط، ثم انتشرت منها، لكن هي على مجمع اللغة العربية في مصر. لكن ربما أنا لا أعلم، قد تكون هناك مناوشات بين إخوتنا في الشام مع إخوتنا في مصر، وهم أحباب لا يتناوشون كثيرا، أحباب لا بأس. طيب، الهمزة على السطر متى تكتب في وسط الكلمة على السطر؟ تكتب في وسط الكلمة على السطر في موضعين. الموضع الأول إذا كانت مفتوحة بعد ألف مد،
طيب كيف أعرف أنه ألف مد؟ قبله حرف مد مفتوح، مثل قراءات. لاحظ كلمة قراءات طبعا هنا على السطر، إذا كانت الهمزة مفتوحة بعد ألف مد. قراءات، لاحظ كلمة قراءات، الألف ألف مد. كيف عرفت أنه ألف مد؟ ما قبله حرف مفتوح، ما قبله حرف ألف مفتوح. إذن هنا تكتب على السطر لأنها أتت بعد ألف مد مفتوحة. الألف مفتوحة لكنها أتت بعد ألف مد، وإذا جاءت مفتوحة بعد ألف مد تكتب على السطر، مثل قراءات، بناءات، ساءت، وراءكم. هذه كلها تكون على السطر لأنها مفتوحة وقبلها ألف مد. هذه القاعدة الأولى. القاعدة الثانية، إذا كانت مفتوحة بعد واو مد. متى تكون واو مد؟ قبله حرف مضموم. الحرف الذي قبل واو المد يكون مضموم، مثل موبوءة، هكذا بوءة. لاحظ هذا واو مد. هل هذا واو مد يا أخوان؟ لاحظوا معي، هل هذا واو مد الأول؟ لماذا؟ لأن ما قبله ليس مضموم. يكون واو مد إذا كان ما قبله مضموم. إذن هذا واو مد، بوءة، هذا واو مد، والحرف الممدود هو الباء. إذن هنا تكتب على السطر موبوءة، تكون مفتوحة وقبلها حرف مد بالواو. هذه قاعدة سهلة أيضا. في سؤال على كتابة الهمزة على السطر، لأني سأعطيكم اختصار لقاعدة الهمزة المتوسطة مريح جدا. ممكن بعدها تقولون لماذا أزعجتنا ولم تعطينا هذه القاعدة من البداية، لكن هو لابد من التدرج في الشيء. هل في سؤال عليها؟ تفضل. في الهمزات المتكررة في أول كلمة أو في وسطها، مثلا آدم، آمن، قرآن، إنسان، إذا وجدنا هناك طريقتين. تفضل. ما هما؟ الطريقة الأولى الهمزة على السطر وبعدها ألف، هذا رسم قرآني. ثانيا على مثل الحج، هذا هو آدم، آمن، كذلك. دائما إذا أتت همزتان متتاليتان فإحداهما متحركة والأخرى ساكنة، أي حرفين في اللغة العربية إذا كان أحدهما متحرك والآخر ساكن من حروف المد تدغمان ويصبحان حرفا واحدا ممدودا. يعني آمن هي هكذا مكتوبة، صحيح؟ آمن صحيح، لكن هي في الأصل كيف تكتب؟ تكتب هكذا، أمن، هذا الأصل. لكن لأنهما حرفان متشابهان أحدهما متحرك والآخر ساكن فتدغمان يصبحان حرفا واحدا وبحركة حديثة هي حركة المد. هذه لم تكن قديما موجودة لكنها نطقا موجودة في القرآن، وأيضا في كتاب العامية نكتبها هكذا. في سؤال، القاعدة ما هي التي للهمزة المتوسطة؟ قاعدة سهلة جدا. هذه همزة متى تكتب على أي؟ متى تكتب على واو؟ متى تكتب على نبرة أو على ياء؟ متى تكتب على السطر؟ القاعدة السهلة. وين هذه من أول ما جبت؟ تعب بالمنديل حتى غلط والسحب فرنسي. طيب ما هي والله إذا عشان. طيب القاعدة السهلة، أقوى الحركات ما هي؟ أقوى حركة كسر، وبعدها وأضعف حركة. إذن أقوى حركة كسر، ثم الضم، ثم الفتحة، ثم السكون، أضعف حركة. استمع إلى القاعدة هذه لأنك تصل عليك الدروس هذه الأربعة كلها. القاعدة تقول أقوى حركة هي التي تغلب، هي التي تنتصر. كيف؟ أقوى حركة هي التي تنتصر. إذا كانت الحركة الموجودة هي الكسرة فالهمزة على ماذا؟ وإذا كانت الواو فالهمزة على، وإذا كانت الفتحة فالهمزة على
وإذا كانت سكون فالهمزة طبق القاعدة هذه الآن سواء على الهمزة أو ما قبلها. ركز، الهمزة أو ما قبلها. انظر إلى حركة الهمزة أو حركة ما قبلها. إذا كانت كسرة اكتبها على ياء مثل ما 100 حركة الهمزة ما هي؟ 100 فتحة، ما قبلها ما الأقوى، فتحة أم كسرة؟ إذن على ماذا تكتب؟ هذه هي القاعدة. بؤرة حركة الهمزة ساكنة، ما قبلها الأقوى الضمة أم السكون؟ إذا تكتب على ماذا؟ هذه هي القاعدة المتوسطة، تكتب الهمزة على الأقوى دائما. واضحة القاعدة هذه تختصر المشروع هذا كله. طيب، ورقة عمل أو ورشة عمل أخرى نفس السابقة. لا بأس بالاستعانة ببعضكم البعض. هذه 5 كلمات مكتوبة بصورة من الصور، بصورة خاطئة. ساعدوا بعضكم في كتابتها بصورة سليمة. طبعا أنا وضعت هذه الحركات حتى يسهل نطقها. ما شاء الله عليك يا أبا فؤاد. انتهت المجموعة التي هناك 5 كلمات. كل مجموعة يساعد البعض، أفرادها بعضهم الآخر، يساعد بعضهم لا بأس، أو تشاوروا في أي كلمة. انتهيتوا؟ طيب، الأخوان اللي هناك، المجموعة اللي هناك، أول كلمة سأل، كيف تكتب؟ على الألف المتوسطة، صحيح. طيب، المجموعة اللي هناك يا أخوان الأخيرة، الأخ الفاضل الثاني، الكلمة الثانية يأوي، كيف تكتب الهمزة؟ على ألف. لماذا؟ لأنها ساكنة قبلها مفتوح، والفتح أقوى من السكون، فتكتب على ألف. المجموعة هنا يا إخوان، الكلمة الثالثة رؤوم، كيف تكتب؟ لماذا؟ الضمة أقوى، فتكتب على واو، لأن هذا همزة مضمومة وما قبلها مفتوح. المجموعة هذه يا إخوان اللي هنا، الكلمة الرابعة مسيئة، على ياء. لماذا؟ لأن قبلها مد، قبل المد أيضا حرف مكسور. مجموعة الأساتذة، آخر كلمة وراءكم، على السطر. لماذا؟ لأن حركتها الفتح، والفتح أقوى. إذن هذه كتابتها بهذا الشكل. لاحظوا، سأل على الألف، يأوي أيضا على ألف، رؤوم على واو، مسيئة على ياء، وراءكم على السطر. ما درسناه إلى الآن، هل فيه سؤال؟ هل هناك أي سؤال؟ ننتقل إلى المجموعة
الأخيرة. الهمزة المتطرفة لماذا سميت متطرفة؟ لأن هذه الكلمة هي تكون في الأخير، متطرفة عن الكلمة تكون في الأخير، قد تكون خارج الكلمة وقد تكون ملتصقة بالكلمة، فسميت في آخر الكلمة أو همزة متطرفة. متى تكتب الهمزة المتطرفة على ألف؟ في قاعدة سهلة، هناك قاعدة سهلة، لو تركزون تضعون الكتابة الآن تركزون معي فقط. قاعدة سهلة للكتابة على المتطرفة. انظر إلى حركة ما قبل الهمزة، لا تنظر لحركة الهمزة أبدا. أنت تستمع وتسمع حركة الهمزة، لا تسمع حركة الهمزة، اسمع ما قبل الهمزة، وضعها على حرف يشبه حركة ما قبل الهمزة. مثل سماء، ما قبل الهمزة سماء، حركة الهمزة ما هي؟ سماء، دعها، لا شأن لك بحركة الهمزة. ما قبل الهمزة ساكنة، على ماذا تكتب؟ إذا كان ما قبل الهمزة حرف ساكن تكتب دائما سماء، أسماء، أبناء، أغنياء. ليس معناها يعني خروج من الدين. ابن القيم لديه فلسفة لغة قوية، معناها لديه حرافة لغة، ليس معناها أنه منحرف لا في اللغة، لا لكن فلسفة لغة. فهذا معنى فلسفي لا يبنى عليه قواعد أو لا تبنى عليه قاعدة. أقوى الحركات الكسرة، قد يكون خالف فيها علماء اللغة، قد يكون فيها بعض خالفوا بعضا آخرين. سؤال آخر. أنا لا أذكر أسبابا، لكن القواعد الموجودة أمامك تجعل الكسرة الأقوى. قواعد اللغة العربية التي نشأنا عليها وعرفناها ودرسناها من السابق جعلت الكسرة هي الأقوى، لأنها إذا وجدت الكسرة مع الهمزة فلا بد أن تخضع الهمزة لحكم الكسرة. إذا وجدت ضمة وكسرة الهمزة تخضع للكسرة ولا تخضع للضمة. هذه الأفعال الكلمات التي ذكرناها لا يمكن أن تأتي كسرة وأي حركة أخرى ثم تغلب الحركة الأخرى. لا بد أن تغلب الكسرة في الهمزات المتوسطة. في قاعدة الهمزة المتوسطة الكسرة تغلب جميع الحركات. إذا ذكرت الهمزة مكسورة أو ما قبلها مكسور لا بد أن تكتب الهمزة على ياء. هذه هي القاعدة. فبالتالي أنت تبني قواعد الهمزة المتوسطة على هذه القاعدة، الأقوى فالأقوى، الهمزة أو ما قبلها إذا كانت مكسورة على ياء، مضمومة على واو، مفتوحة على ألف، ساكنة أو بعد حرف مد تكون على السطر. هذه هي القاعدة. أي سؤال؟ ورشة عمل أخيرة التي سنأخذها هي مجموعة كلمات أيضا لديكم هنا 5 كلمات بها همزات متطرفة. لاحظ طريقة كتابتها هنا واكتبها بشكل صحيح كما درسنا، لكن حبذا لو شكلت نفس الكلمة التي تكتبها وكتبتها بالحركات. أبو فؤاد انتهيت كالعادة ما شاء الله تبارك. عندك 5 كلمات. أول كلمة المجموعة هذه أول كلمة كما، تكتب على ماذا؟ كما. لماذا؟ ما قبلها مفتوح بكل سهولة، ما قبلها مفتوح. المجموعة الكلمة الثانية تجرؤ، لماذا؟ مضموم. أحسنتم. المجموعة هذه. الكلمة الثالثة سيء، لماذا؟ ما قبلها مكسور. أحسنتم. المجموعة الرابعة وضوء،
أساتذة؟ سماء لماذا؟ هذه طريقة كتابتها. بهذه الورقة ننتهي من هذه الدورة. سعدت بلقائكم، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أي سؤال؟ نحن في الاستعداد. أي سؤال؟ طبعا ستوزع عليكم هذه الأوراق. تفضل. كتابان الرسم الثاني أنه لا يجوز لنا تغييره، صحيح؟ مع أن هناك كتابة أخرى وجدنا هناك في المصاحف هناك قراءة تركية كلية أو مدنية كذا. لذلك جاء سؤال يعني في آدم أو قرآن وذلك على طريقتين. وهناك كلمة 100 في القرآن في القرآن على ألف ميم ألف ثم أنت أبدا ثم تاء. فذلك جاءت القاعدة الجديدة تصحح بأن الكتابة صحيحة على الياء. معنى ذلك هذه وفقا للقاعدة. فما بال مثلا التغيير في المستقبل أو جاءت قاعدة جديدة تصحح كلمة الصلاة بحذف الواو لأن المصلحة أكبر في كتابة الصلاة بدون واو. يعني هنا أبناء المسيون لما قرأوا الصلاة في الطباعة التركية أو الهندية سهل عليهم، ولكن إذا انتقلوا إلى الكتابة المصاحف المدنية مثلا هناك صلاة الواو بمعنى همزة وبعدها ألف بسيط كذا. إذا عندك لديك حلان. الحل الأول أن لا تدرس طلابك القرآن إلا بالمصاحف التركية حتى لا تخالف، حتى تسلم من الأسئلة التي كهذا السؤال. الحل الثاني عندما تدرسهم القرآن على المصاحف المدنية أن تنبههم منذ البداية أن طباعة المصحف المدني العثماني له رسم خاص من زمن عثمان رضي الله عنه، وبقي هذا الرسم كما هو حتى وإن كان مخالفا لقواعد اللغة العربية التي ستدرسونها، لكنه رسم خاص وفي المصحف صحيح. لكن إذا خرجت خارج المصحف اكتبوها بالشكل الذي ستدرسونه على القواعد. هاتان طريقتان واختر ما شئت. قد لا تكون مقنعة لكن هذا هو ما لدي. تفضل. يبدو أن قاعدة حمزة هذه تبنى على قراءة حفص عاصم، والذين يقرؤون بقراءة ورش النافع هل يكتبون حمزة هكذا؟ مصحف ورش، القراءة على مصحف ورش أو قراءة ورش عن نافع قراءة فيها اختلافات في المدود، صحيح؟ فيها اختلافات. والضحى صحيح أم لا؟ والضحى والليل إذا سجى بهذه الصورة. هذه قراءة ورش. الخلاف فيها في المد أتوقع، فقط في المد الخلاف. أكثر خلافات ورش في المد عن حفص. خلافات ورش عن حفص الذي أعرفه، قد يكون هناك خلافات أخرى، الذي أعرفه أنها في المد الخلاف بشكل كبير في المد. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. في الإمالة تسمى في الإمالة. نحن إذا القاعدة هذه على قاعدة على قراءة حفص، لأن الأرض وهم يقرؤون الأرض بدون همزة. لكن قراءة ورش قراءة أي بلد؟ المغرب. وقراءة حفص لا ليس نحن. الأصل أين ظهرت؟ الكوفة عن الحجاز. الكوفة والحجاز عن الحجاز. حفص عن عاصم وعن عن عاصم بن أبي النجود عن الحجاز. إذن الأصل أين؟ في المغرب أم في الحجاز؟ الأصل في اللغة العربية. إذن تأخذ على الأصل لا تبني على الفرع. قراءة ورش على فرع حتى وإن كانت من القراءات خذ على القراءة المنتشرة أكثر والتي على قواعد اللغة أكثر. قراءة حفص عن عاصم هي الأكثر، هي الأقرب إلى قواعد اللغة التي ندرسها، حتى وإن كان في خلافات الرسم العثماني لكن هي الأقرب. أقصد هذه القاعدة إذا لا غير مقبول عند المسلمين. نعم قراءة ورش غير معروفة عند جميع المسلمين، والرسم الموجود في ورش غير موجود عند أهل الحجاز وعند أهل العراق وعند أهل الشام وعند أهل فارس، يختلف كلية عنه. فأنت تأخذ على الرسم المشهور، على القراءة المشهورة قراءة حفص عن عاصم، وهي التي أقرب إلى قواعد اللغة العربية.
لكن نبه طلابك منذ البداية عندما تدرسهم أن الرسم العثماني للقرآن المدني رسم خاص بعثمان بزمن عثمان وبقي كما هو، لكنه ليس لا ندرس قواعد اللغة العربية عليه. قواعد اللغة العربية سنأخذها هكذا، وهذا الرسم ستقرؤونه كما هو. هذه هي القاعدة التي حتى نحن نعلم طلابنا عليها. نواجه مثل هذه الأسئلة. يقول للطالب الصلاة لماذا تكتب بواو؟ يقول هذا رسم عثماني خاص في المصحف خاص، لا تنظر إلى هذا الرسم. سندرسك لها طريقة حسب القواعد التي درسنا. تفضل. استبرق ليست كلمة في اللغة في القرآن الكريم أكثر من 100 كلمة. 100 كلمة. قال الشافعي هي أصلها عربية لكنها فقدت عند العرب وحفظوها حفظتها الشعوب الأخرى، فارس والأحباش والروم وغيرهم، ثم أثبت القرآن أنها عربية، مثل كلمة استبرق، ومثل كلمة حصباء. حصباء حبشية معناها حجارة، حصباء، كلمات كثيرة. فهذه من الكلمات التي أخذت فيما بعد من الكلمات التي، لأن في القرآن الكريم يقول بلسان عربي مبين، فبعض العلماء يقول كيف بلسان عربي مبين وهذه تقولون أنها كلمات أعجمية؟ فالشافعي رحمه الله يقول هي كلمات أصلا كانت عربية ثم نسيت عند العرب ثم أثبتها القرآن من اللهجات الأخرى. فاستبرق تكتب بهمزة. عفوا، استبرق تكتب بهمزة، نعم، لأنها اسم. هل هي من 7 أسماء؟ هل هي تؤخذ من فعل؟ لا، ليست فعل، لا، هي اسم لوحدها مستقل، اسم هي لوحدها اسم، فهي همزة قطع تكتبها. أنت دائما ابحث عن ما هو متداول بكثرة، هذا الذي يخطئ فيه الناس. كلمة استبرق لا يتم تداولها بكثرة بين الناس فعلا، لأنها هي موجودة فقط في المصحف لكن لا تكتب بكثرة وليس لها كتابة كالكلمات كالأسماء كالأفعال كالحروف. أسئلة؟ بالنسبة لكتابة اسم الموصول الذين والذين، لاحظنا أن في اللذين هناك بتثنية الله، أما بالذين والذي بإفرادها كيف هناك قاعدة تكتب اللذين مثنى هكذا والذين تقصد هكذا، لا، هي أيضا تكتب بالتشديد. الذين تكتب أيضا بالتثنية لأنها التعريف عبارة عن التعريف ولا للذين، فهي تكتب بالتشديد وبالتثنية عادي. أين وجدت أنها الذي فقط؟ التي قد تكتب هكذا ليس فيها قاعدة دقيقة لكنها تكتب في هاتين الصورتين عادي، لا بأس بها. هل لها قاعدة ثابتة تقصد؟ لا. يجوز أن تفردها، يجوز أن تثنيها، لا بأس. بالتشديد، اكتبها بالتشديد حتى تتضح معا، تكتبها بالشد بالحركات. أساتذتنا، أسئلة؟ تفضل. عندك إجابة أبو عبد الله؟ أبو عبد الله تفضل. والجمع بالحركة. بس الحركة واحدة. اللذين بفتح الدال والذين بكسر الدال، هذا التفريق. هل في تفريق آخر؟ كلها تكتب بلامين. التفريق بينهما هذا في الدال، الحركات هي التي تفرق. تفضل. الاسم يؤخذ هذا من السمو وذلك السماء
السماء من السمو والسماء كتب الهمزة وقيل ولما انقلب السمو من سمو إلى اسم كتب همزة وصفا كيف ذلك؟ ليس فيها خلاف، لا يوجد خلاف. سماء همزة متطرفة أتت بعد حرف اسم همزة وصف. السؤال كيف يكون من سمو إلى اسم؟ لم أفهم سؤالك بشكل صريح. أنا رأيت أن لفظ اسم يلفظ من سمو. من سمو؟ نعم. لفظ اسم من سمو. نعم. أها. ثم كيف يكون سمو إلى اسم؟ ما الفائدة؟ لا أعلم لها قاعدة. هل لها قاعدة يا أبو عبد الله؟ يعني الواو تنتقل إلى أول يعني انقلبت همزة الواو بالنسبة لكلمة اسم أنا سمعت إن أصلها من وسم الشيء يعني علمه من الوسم لذلك نقول سمة بحذف الواو لأن أصلها كلمة وسمة فهي أصلها من سمة وليس من سمو لأن السمو هو العلو والارتفاع إنما اسم جاي من سمة بمعنى علامة أو جزاء صحيح. والله أعلم صحيح. جمع اسم ما هو أسماء هذا الدم حمزة من أين؟ هذا الواو. لا الأسماء أسماؤها كالغيب. ما الإشكال فيها؟ هذا لو هذه همزة من أين أتت؟ من أين هذا؟ إذا كنت ستعلل لا الاسم ليس من سمو فعلا. إذا كان الاسم ليس من سمو جمع آثام اسم آثام لكن الاسم جمعه آثام ليس أسماء. لم أفهمها ولا يوجد لدي تعليق. الأخ يا أستاذ هذا الأخ يقصد سمو سين ميم ليس فيها سيمو بدين بضمة. لا فكرة لدي عن هذا السؤال. رحم الله امرأ قال لا أعلم. فأنا هذه لا أعلم يا شيخ. تفضل. يعني هذا دليل مكتوب في كتاب موضوع المسالك ابن مالك ألفية ابن مالك. لا علم لدي عنه. سنبحث عنها إن شاء الله ونوافيكم بإجابة لها إن شاء الله. طيب أي سؤال يا أخوان؟ أشكركم على إنصاتكم وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.